السلام عليكم، ولا لكن بغيت نقول زعما ما نقولش السلام عليكم، نقول الله يجازيكم بخير. علاش؟ المتابعين ديالنا والحباب والصحاب، سواء داخل المغرب ولا خارج المغرب، كنشكركم بعدا من قلب l'autoroute. كما ديما كنستغل l'occasion باش partager معكم واحد l'expérience من قلب الحدث. واحد المشكل وقع البارح، plutôt البارح، مع واحد client ديالي. شي client صيفط لي واحد ال client واحد اخر، donc جا عندي، درت معاه واحد l'intervention، مشيت للفيلا نتاعو، درت له واحد diagnostic على داكشي اللي باغي يصوب. حاولت نشرح له بالضبط شنو ال concept، نوضح له، يعني السيد بقى على خاطرو باختصار. donc ال message هنا التالي نحاول نختم لكم، يعني في التالي الفرق بيني وبين، قال لي السيد شوف لي ال devis الله يخليك، جيت قلت له غتجيك 35000 درهم، 35000 درهم يعني 3 المليون اونس، باش غتصوبوا له واحد l'entretien فيه واحد système ديال ال zoning، يعني و pré-installation ديال خمسة ديال les clims gainables. السيد فاش جبتو للبيرو وقلت له الثمن تفاجئ، قال لي اه واو واو واو، ما هضر معايا ما تكلم، جبد التليفون وجبد devis ديال واحد اخر اللي ما قالوليش، اللي انا شحال من مرة كنقول لكم ال client راه قبل ما يجي عندك راه كيدور ويقلب عند 3 و4 5 وعاد كيجي عندك انت. وشنو هو الفرق اللي تخلي ال client يجي عندك وما يمشيش عند حد اخر؟ وشنو هو الفرق اللي يخلي ال client يجي عندك انت الاول ويمشي يدور ويولي يرجع عندك؟ المهم باختصار شديد، هذا السيد هذا ماشي ما عارفش، بالعكس هذا مقاول، ولكني قال انا مقاول كنبني لعباد الله، كتب له الله في واحد البقعة ارضية في البلاصة اللي كان كيحلم بها هو و la famille ديالو، وبغى يطلعها بالشهيوه. قال كيفاش انا كنخدم لعباد الله، ارا ندير شي حاجة ديالي. عيط للقباص ديالو، عيط لل électricien ديالو، عيط كاع الصناعية اللي كيعرف. بقى له مول la clim، مول la clim السيد اللي موالف كي يخدم معاه ما كيعرفش ال système ديال ال gainable، كيعرف غير pré-installation normale split. هو كان فات خرج لبرا وكان فات تخلط مع الناس، مع السيد كيمشي للشينوا اوروبا هادي، شاف. عرفتي الانسان ملي كيشوف وكيامن راه ما تقدرش تحيد له انت الفكرة. السيد واخا واحد normalement واحد الناحية ما تيفهمش شي حويجات، ولكن ذكي وتبارك الله ما شاء الله، ربي ميسر له في التجارة ديالو، في البيع ديالو. بغى يدير شي حاجة كما قلت لكم، واحد قبر الحياة بغى يديرو بالشهيوه، وقال انا ان شاء الله بحول الله نهار غنبني الفيلا ديالي، حيت هو كان ساكن في appartement وخدا واحد البقعة، وديك البقعة بقات 3 سنين ومن بعد عاد كتابت وبناها. وفاش بناها بغى يدير لها شي حاجة اللي يستلهم كاع من الناس اللي خدم لهم، مع هو مقاول، ويدير زعما شي حاجة واعرة ديالو. داكشي علاش خصو داوي الاختصاص. جاب ال domotique. اخواني اخواتي، الناس اللي ما كيعرفوش ال domotique، ال domotique هو tout ce qui à distance. كتطفي الضوء à distance، كتشعل التريه à distance، كتشعل الماء à distance، كتحل الباب à distance، السرجم à distance. تخيلوا الفيلا كاملة domotique، كنسميوها باللغة ديال ال domotique. يعني فيما كان في بلاصة في الميريكان ولا هنا غيتحكم في الباب، غيتحكم في الكاميرا، غيتحكم في الماء، في الضوء، في السراجم، في la commande كاملة. donc هو بغى يدير حتى ال gainable حتى هو domotique. وهاد السيد هذا باغي يسير، باختصار باغي يخسر الفلوس، يصوب شي حاجة بالشهوة، حيت هو امن. وقدر واعترف، وبحكم المسيرة ديالو الكبيرة في المجال قال بان ما عمر جوج كيتلاقاو. يعني اول حاجه، الانسان ملي كيجي يتشطر معاك وكيقول لك الله يخليك دير لي شي حاجة مزيانه وبثمن قل، هو ما كيعترفش هذه المسائل هذه. هو كيعرف حاجة مزيانه بثمن مزيان، وكنمشي عند معلم مزيان. بحال حنا الا بغينا نداواو راه كنختاروا ال clinique، ما كنختاروش normalement طبيب السبيطار ديال الحومه، حيت واخدين واحد المعتقد على الطبيب ديال الحومه بان راه ما غيتهلاش فيا، عنده stagiaire، راه حقا ما كاينش الدواء، ما كاينش الشوكه، ما كاينش سكانير، ما كاينش وكذلك. ولكن هو اخوتي اخواتاتي ما عرفش فين يحط يديه. عارف يمكن له يلقى ناس اكفاء في ال domaine اللي يقدروا ي orienter وه au même temps يكونوا qualité. بقى كيقلب، داز عند الاول عطاه ال devis، داز عند الثاني عطاه ال devis، داز عند الثالث عطاه ال devis. شي عبد مامور قال له ها واحد السيد راني كنعرفو انا déjà، اللي سبقتكم في الاول، قلت لكم راه déjà كنت خدمت له الفيلا ديالو، صوبت له ليها ال système ال gainable zoning. هو اللي recommanda ه ليا، قال له غتمشي لهاد البلاصه، وجا بلا localisation تاع المحل. قال لي واش انت هو فلان؟ قلت له اي يا سيدي امر. قال لي الله يخليك راه صيفطني فلان. هذا هو ال message اللي بغيتكم تركزوا معايا فيه. قلت له اه مرحبا. قال لي انا راه عندي واحد الفيلا ها فين وها فين، واش ممكن تمشي معايا تشوف؟ قلت له اه. كان عندي واحد rendez-vous، قديت معاه rendez-vous، مشيت معاه شنا ال chantier. عنده هو la réception، وعنده في la réception عنده واحد ال chambre ديال وعنده الحمام. هذه في la réception في الدخله. الفيلات كاملين اغلبية في فاس كيكونوا بحال بحال، قليل. واحد المرة لقيت واحد الاستاذ جامعي قالب الدار، داير الصالون الفوق والبيوت دايرهم من تحت. منين سولته قال لي انا اخو ما بغيتش نمشي مع الناس. المهم باختصار مشيت مع السيد الفوق، عنده ثلاثة ديال les chambres. عنده chambre كبير، chambre parentale، يعني بحال suite، وعنده مع هو عنده الوليدات، عنده جوج ديال les chambres هكاك. قال لي الله يخليك شنو ندير وهذا، وراك عارفه. تخيلوا، وهذا الشيء راه كيطيحوا كاع فيها ال clients وكيطيحوا كاع فيها les techniciens، بقاو تردوا البال. يعني ماشي هذه راها négatif، بالعكس انا positif، كتعجبني. انا كيعجبني ال client يبدا من عندي وعاد يمشي عند ناس اخرين ويقلب، وكيعجبني عاوتاني كيجي من عند ناس من عند شركات اخرين و techniciens اخرين وكيجي عندي. يعني باختصار كل الطرق تؤدي الى روما. يعني الا جا عندي قبل كنفسر له وكيقتنع وكيفهم شنو خاصو يدير، ولا جا اللي عندي من بعد كيكون déjà واخد شي معلومات وكنوضح له عليهم. وخاصني ن détecter بان راه هاد المعلومات اللي غنعطيه انا ما عطاهولوش واحد اخرين. وهنا باش كتكون عندك دراسات السوق، كتكون عندك شي حاجة مهمة في اي business ديالك. المهم باختصار ما نطولش عليكم، حيت راني داير retour من مكناس لفاس، وبغيت ن partager معكم هذه المعلومة هذه وما يجيش هذا الفيديو طويل كما ديما. و en même temps كندوزو بزاف د les messages، يعني اللي جاب هذا الكلام كن partager وه معكم، يعني بلا فلتر، بلا مونتاج، بلا زواق، بلا حتى حاجه. من المقله كما كنهزوها من البحر، نحطوها نقلاوها وناكلوها، نعطيوها لكم. السيد مشيت معاه، شفت له، قلت له اشنو خصك، اشنو خصك، اشنو خصك. السيد ما كيتشطرش، اللي قلتها له كيقول لك OK. يعني لقيته déjà واجد، ولكن كانت ناقصه هذيك la confiance، كانت ناقصه هذيك l'expérience، كانت ناقصه هذيك الثقه. السيد فلوسه في جيبو، اقسم بالله الى العربون الى في جيبو، الا ما خرجت تشد العربون، تعطاني العربون. قلت له لا سير سول، قال لك لا. وعرفتي شحال حسبت له؟ 35 الف درهم. ماشي زدت عليه، ماشي زدت عليه. وراني devis، عرفتي شحال فيه؟ 1.5 مليون، ما كاملاش، 1.450 مليون. شحال الفرق اخوتي؟ شحال الفرق؟ 1.450 مليون، وانا حاسب له 3.5 مليون. لا مجال للمقارنه. وراني اقسم بالله الا وراني ال devis، قال لي شوف، درت هكا ما فهمت والو. واش قلت له هذا واحد ولا جوج ولا ديالاش؟ قال لي لا والله الا هادشي اللي حاسبين لي. المهم حاسبين لك ما حاسبين لكش، انا les détails راني عطيتهم لك. انت بالنسبة ليك باش غنتيري انا، و surtout انا منين دار لي هكا، ها message اخر غيدوز اخوتي. منين دار لي هكا بان لي هذيك la facture ديال منو، عرفت مولاها وعرفت الشركه، ما بغيتش نتيري فيه. قلت له انا ما عرفتش بالضبط شنو كيفاش وعلاش، ربما راك ما تفاهمتيش انت وياه ولا ما وصلش ال feeling بيناتكم، ولا هو راه ما فاهمش شي حاجة اللي انا راني مشيت. دابا انت تخيلوا هذا مقاول وكيفهم وشو شحال مزيوده عليه، ولا هذاك السيد اللي مشى عنده ما عرفش يدير له ال diagnostic. Donc باختصار، والله الا سيدي الا شدينا العربون، اقسم بالله الا عطاني العربون. قال لي انا بغيتك انت تخدم معي، صافي. قال لي انت بغيتك تخدم لي. قلت له شو شحال زايدة وهذه سير هذا؟ قال لك لا، قال لي انت بغيتك تخدم لي. وهنا غيجي السؤال، شنو هي الحاجة اللي تخلي بنادم يفضلك على واحد اخر في الخدمه؟ شنو هي الحاجة اللي عندك انت وما عندش الاخر؟ شنو هي الحاجة اللي توشيت بها هذا الراجل هذا؟ شنو هي الحاجة اللي وصلت له les points faibles ديالو؟ شنو هي الحاجة اللي بعت له في ال service ال commerce؟ شنو هي الحاجة اللي خلاته اكسبتيني انا؟ شنو هي؟ اكيد انت ولا انت عارف هادشي، ما كرهتيش نقول لك شنو هي. انا اقسم بالله ما نبخل عليك في هادشي، والله تنقول لك شنو هي. صافي، انا غنقول لك شنو هي الحاجة اللي ما كتباع ما كتشرى. شنو هي؟ دابا انت شي حاجة ما كتباع ما كتشرى، سواء عندك انت ولا عند الناس اللي دايرين بيك، كتقول هذا السيد هذا ما واخا يعطيوني اللي عطاوني انا ما غنبدلوش. كنقولوا احنا كنكونوا جالسين وكنقولوا شوف، انا راه ما نبدلكش واخا يعطيوني ما عرفت شنو، surtout مع la famille، الناس اللي كنثيقوا بهم، الناس كذا، الناس اللي كيكونوا قراب لينا بزاف، كنقدروا كاع نتقاتلوا على ودهم، نقدروا نسمحوا في حقنا على ودهم. شنو هما؟ شنو كيكون تما؟ انا ما نخليكش وندير لك les suspens. اهم حاجة اخويا الثقه، اهم حاجة الثقه، والثقة بوحدها ما كافياش. هذاك السيد عنده l'expérience، شاف في عيني فيا انا كشخص. اول حاجة ديك الثقة صوت وصوره. ثاني حاجة ما كنتش كنبيع له، ما حسش بيا حتى 1% كنبيع له produit، كنبيع له ال service ديالي، لا، حس بيا كنصحو. قلت له، كنت كنقول له سير عند السيد شوف قبل ما يورينا هو ال devis، حيت ما تنساوش انا كندير l'analyse ديال chaque personne ملي كيكون عندي chaque rendez-vous ولا meeting ولا اي واحد ولا شي réunion مع شي client، راه كنقول شنو هو الحاجة اللي خلى هذا ال client هذا ياكسبتني انا من اول communication، اللي ضرب ثلاثة واربعة وخمسة وستة les communications، كنقول شنو هما الحوايج اللي خصني نديرهم انا باش نولي ال client يفاليديني من اول communication. راني اخويا ماشي اول communication كان نقنع ال client ولا كنشرح لل client، لا، راه دوزنا بزاف ديال les interventions. Donc كيما بغيت نوصل لك، راه انت ما عمرك تقارن الصفحة الاولى ديال الكتاب مع التالية وتقول علاش هذاك وعلاش انا ما نكونش بحال هذاك، راه ما عمرها كتكون. انا راني مخلي مورايا بزاف ديال الحويجات اللي وليت انا كنعلم راسي براسي كل نهار. المهم باختصار شديد، السيد عطانا العربون، بدينا له الخدمه، قالك اللهم يسير، صافي. وهذه هي اللي ما كتباع ما كتشرى، هي ال confiance. ثاني حاجة هي l'expérience. شوف كي جايين بحال بحال، ال confiance و l'expérience. وكون اخويا انت هاد الثقة كلها وما تكونش في يديك، صافي، وانت ما في يديكش، وكل الثقة كلها كلها ما تكونش في يديك capable. عرفتي السيد ملي كيثيق فيك كتجي l'expérience، حيت ثاق فيك بلا جا شاف ال confort، شاف السلعه، شاف ال confiance، شاف المعامله، شاف ال partage المعلومه، ما باغيش نبيع له، شاف و même temps راه كيقارن. راه قبل ما كيجي انا كندير هضره، هو كيقارني مع اللي مزاز عنده. راه داك الشيء علاش البيوت اللي ماركيت انا اكثر tout simplement اكثر من البيوت اللي ماركاو هما، وجا والله تيسير. باختصار، واغلبيه الناس ولا les techniciens كيجيو عندي كيقولوا لي الله يجازيك بخير، علاش ال client غير كنجيبو ناخذوا شي حاجه؟ تخيل ال client وال technicien كيجيو لعندي بجوج. كيقولوا لي راه بغينا هادي وهادي. كيجي technicien كيقول لك راه عندي. غير كنهضر مع ال client كيقول لي عطيني نمرتك، ما كرهتش تخدم لي نتايا، ومازال واقف مع technicien. شنو كنقول له انا؟ كنقول له شتي هاد الدري، هاد السيد اللي معاك، هاد ال client، هاد ال technicien اللي معاك راه capable، راه تبارك الله عليه، راه مده هو كيتقدم عندنا وراه الناس كيشكروه. وكنولي ن orienter انا ال technicien ديالو باش ما نحرش ال technicien، حيت انا ما عنديش الربح. انا انت تجي ك technicien مع ال client وندير لك انا ال client، انا راه ماشي انا اللي ديت ال client، راه انت اخويا خاصك تشوف شنو هي الحاجة اللي خليتي ال client يشوف واحد اخر وما يشوفكش انت. راه بحال المراة، بحال بنتك، بحال جارك، بحال واحد خدام معاك، سمعتيني؟ وبحالو. شنو هي الحاجة اللي تخليها تشوف فيك وما تشوفش واحد اخر؟ شنو هي الحاجة اللي تخليه يجي ي accepter ك انت وما ي accepter ش واحد اخر؟ واش على زينك؟ لا اخويا. واي واحد يراجع ال carte mémoire، اي مشكل عندك في الحياة رد carte mémoire اخويا. هادشي راه ما كينطبقش على المهنة وال commerce. ستف الكارطه من الاول وستف الاوراق ديالك من الاول. هذا راه كتبدا غير هكا، mais راه كتسالي ما عرفناش فين كاين. راه ما تقولش لا ال client بحال بحال. ال client كان لقاك انت capable وقنعتيه، راه اقسم بالله ما يشوف فيا انا. صافي، وديما هذا غير petit message بسيط. هذا راسي، هذا واحد l'indice ديال ليك انت. هذا واحد، هذا شوف، هذا غير واحد ال signal. تخيل انت مسيرتك يلاه باديه واللي جبتيه، الا ما جبتيش انت غيجي غدا بوحدو، والا مشى جلس مع client وجلس وبدا كيهضر مع واحد اخر غيقنعو، ما غيعيطلكش. ومن الاسباب والمسببات اخويا راه هو هاد المسائل هذه. شوف الكاريزما ديالك كيفاش دايره، شوف التحليل ديالك كيفاش داير، شوف النقاش ديالك كيفاش داير، شوف الحوار ديالك، شوف انت كيفاش داير، شوف انت واش تايق في راسك باش يقدر يثيق فيك ال client. حيت ديما كنقول لكم واحد القضية اللي مهمه: ال client غيصوب projet بنا، انسان شاري ارض في كاليفورنيا ما نعرفش بشحال، 100 ولا 120 ولا 200 مليون، غيبنيها ب 100 مليون ولا 150 مليون، غيجهزها ب 50 ولا 60 مليون، غطيح عليه بواحد 400 ولا 500 مليون. غتشطر معاك انت على 1000 ولا 2000 ولا 3000 ولا 4000. انا كنقول راه c'est faux. ما تبقاش تقول لي الله يرحم الوالدين ال client غيتشطر معاك على 1000 درهم ولا 2000 درهم. هو داير ولا architecte كيمشي كيدير له غير هكا خربيقه كيجد عنده 3 2 الملايين. ها فيديو فيه 2 دقائق كيبين له 3D صالون، كيبين له هادي، كيبين له هادي. هو دور ما تكونش عطي القيمه، عطي la valeur راسك. ال domaine ديالنا راه augmenté، لا، يعني كيعترفوا به ما نعرف فين في العالم. ما تجيش انت وصلت لعندك انت وتهبطو وتبهدلنا. لا خويا، عطينا القيمة باش يعطيها لك ال client، والقيمة كتجي من المعلومه. انا ال client فاش جا عندي وريتو داكشي اللي هو باغي لقاه عندي مصور. انا عندي غير كنقري غير الدراري، ماشي انت عاد تبقى تدخل وتبقى تقلب وتبقى ال client دابا وليتي كتقول له هضره كيمشي عند ChatGPT. الا لقى الهضرة ماشي، الا لقى الهضرة ماشي بحالك بحالو راه كي كتخرب. ايوا كنعتذروا على هاد الازعاج هذا وهذا شوية ديال الحساسية في الموضوع، حيت هادشي vraiment لو كان ما كانش كيحرك فينا شي حاجة ما غنكونوش حنا اصلا في ال domaine. ولا هاد الحاجة هادي عندها واحد la valeur. خاصك تكون كتبغي داكشي اللي كدير اخويا، خاصك تكون كتبغي داكشي اللي كدير. وديما وكما سبقت وقلت لهم، التجارة راها ماراطون ماشي سباق ديال 100 متر. وعندك اختي ولا خويا تبيع شي حاجة ما عندكش غرض بها ولا تشريها بالعاطفه. client ما خاصكش تبيع له بالعاطفه ولا تشري من عنده بالعاطفه، ولا هو تخليه تبقى تقول له لا انا راني مسكين ويمكن وحقا راه عندي مشكل مع المراة ولا حقا با ولا امي. ها هو ماشي سوقه في مشاكلك، هو راه جاي يشوف شركة اللي تحل المشكل. حيت كاين واحد النوع ديال الصناعية كيقول لك لا راني خدام على الوالدة وعلى الوالد وكذا. هادشي كله هو ما كيهموش. وخرج في عينيك اصاحبي، تعلم. تعاود ليه تخرج فيه عينك وتحاول تلعب له على العاطفة ديالو، يقدر يتعاطف معك هو، ولكن انا ما يقدرش تستمر انت وياه، فهمتي؟ حيت كاين واحد النوع اللي كيبقى يقول لك لا انا نخدم لك باش ما بغيت. اخو لا خدمت له باش ما بغيت. عنده consultation خصو يخلصها، عنده الا خدمت معاه خصو يخلص، خصو يدير هذه، خصو يدير هذه، خصو يدير هذه، حيت هو راه تما شاري الارض خلصها وراه كيأتت بالتخلاص. راه بعدا هو كيتنكر بعدا ملي كتقول له شي حاجة فابور ولا بغيت، كيقول هذا ما في يديش، كيقول هذا ما في يديش. هذا اللي كيقول لي اللي بغيتي راه ما عارفش، هو ما مفالوريزيش راسو، صافي. وهذا غير ديما كنبغي نقول لكم message خفيف ظريف من عند خوكم اسماعيل، responsable technique de la société 3 Technologies. كنحاول نبارطاجي معكم يعني les détails ديال les détails قبل ان شاء الله ما تجي السلسلة ديال ال marketing كما قلت لكم، يعني التسويق ومهارات البيع المباشر. donc هادو هما من المشاكل اللي كنقدروا نعانيهم كل نهار. هذا هو l'avantage في ال domaine، الحمد لله اللي كاين هاد ال social media اللي لقينا فيها واحد المتنفس اللي كنبارطاجيو مع خوتنا خواتاتنا، سواء داخل المغرب ولا خارج المغرب ولا في اي بلاصة في المغرب ان شاء الله. كيعيطوا لنا من الداخله، اكادير، مراكش، الصويره، الطرفايه، يعني من جميع. كون كان ما كانش هذا الشيء ما غنقدروش نوصلوا بزاف ديال la communauté اللي ان شاء الله في ال futur باغي نديروها وباغي نمشيو بال domaine ان شاء الله بحول الله للقدام. donc هذا غير نهار، وهذاك النهار بالضبط جاوني ثلاثة الحالات، ولكن هذه غير حاله من بزاف كطيحوا فيها وكتقدروا ما كتعرفوش ال client علاش مشى عند واحد اخر، وكدوزو بحدا الفيلا ولا حدا المحل ولا حدا l'hôtel، كتبقاو تخدم داك الشيء، وال client قال لك سير تنعيط لك وما عيطلكش اخويا. donc هذا غير message خفيف ظريف، وهذا الشيء اخويا راه كيتقرا وكيتفهم، وعبدو ربي مستطاع باش يبارطاجي معك المعلومة من A jusqu'à Z. ونبارطاجي معك انا ماشي شي حاجة قريتها في المدرسه، شي حاجة قريتها في ال chantier، شي حاجة qui touche moi، شي حاجة كنحس بها كتنتمي ليا. ما يكونش راس قاصح، حيت اثنان لا يتعلمان، المستحي والمتكبر. هذا message حيت انا عارف راسي بزاف الناس كيتبعوني، وعارف راسي بانني message ي كيتسمع، واخا ما تقدرش انت مورا الكاميرا تقولها لي مباشره، انا عارف message ي كيوصلك والصدى ديالي كيوصلك، حيت واحد الانسان pauvre بادي من ال zéro كيبارطاجي المعلومة مع ولاد الشعب، كيناقشهم، خوتو خواتاتو، اي حاجة على الراس والعين. donc بالنسبة لي انا ما غنقدرش نزيد اكثر من هكا، حيت هذا غير موضوع واحد. تخيل غير موضوع واحد، اول فيديو غادي تقريبا 22 و 23 دقيقه، وما خفي كان اعظم. اكيد اكيد ان شاء الله غنحاولوا نديروا le maximum le plus possible باش نحاولوا، لان كاين واحد ال manque كبير، لا بالنسبة les techniciens ولا بالنسبة les clients. ما كاينش، كاين problème de l'orientation، problème ديال la direction، شنو باغي يدير السيد؟ راه كيقلب على المعلومة باش يشريها بالفلوس، راه والله ما كيلقاها. حنا راه عيطنا انسان كونسولتينا في التليفون، الو السلام عليكم، قلنا له جوج كلمات، قال لك واش نصيفط لك؟ شحال اخويا نصيفط لك؟ صيفط لي ال compte. كنقول له علاش؟ كيقول لك لا راه consultation. هذه الناس راه عندهم problème ديال المعلومه، راه اللي يخدم موجود، راه مشكلة اخويا اختي راه في المعلومه، جيبها من المصدر. والمعلومه منين تجيبها؟ حاول تبراتيكيها، حاول تحطها على راسك. دابا انت واحد ال produit، تخيل شي واحد كيحاول يقنعك بشي produit، راه خصك تستعملو انت. وانا هادشي اخويا راه نستعملو انا، واكبر دليل هو كنبارطاجي معاك انا المعلومة من فوسط ال magasin ديال la société 3 Technologies. كناخذ جميع الصلاحيات باش نهرس شي حاجة ونوريها لك انت، وما تهرسهاش انت اخويا، نهرسها انا، صافي. اي حاجة انا الاول كان نحلها كما كنقول، نعطيها لك انت تشوفها باش ما تطيحش انت في la merde وتطيح في المشكل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راه اقسم بالله ما كنسخى بكم، ولكني للحديث بقيه. اكيد ان شاء الله غنحاولوا كما قلت لكم ناكسيريليو، رحنا على قدم وساق ان شاء الله السلسله. وانتم خلاص كل ما كان التفاعل ديالكم معنا سواء كان ايجابي ولا سلبي، هذا تجيب هذا بعدا غير message بالنسبة للناس اللي كيعجبهم هادشي اللي كنديرو وكيتبعونا. وهذه الا كنتو باغيين vraiment نديرو هاد السلسلة هذه، ما كرهتش تبارطاجيوها معنا، قولوا لنا بحال اللي تفاعلتوا مع الكاتالوج وتفاعلتوا مع بزاف les vidéos وكتفاعلوا ديما. وما كرهتش عاوتاني شي معلم، راه انا عارف كاين في وسط منكم كاينين المعلمين اللي انا كنتعلم منهم، حيت l'objectif هو كنبارطاجيو المعلومه. باغي ندير واحد la communauté، يعني واحد الجمعية اللي عندها علاقة بال partage. سالينا، والله يسر الامور. كان معكم اسماعيل، خوكم وحبيبكم. تشاو. انا راه كنسى راسي، راه ملي شوف راني ملي كنولي نسمع شي فيديو كنقول واش انا vraiment قلت هاد المعلومات هادي. يلا، الله يسر لكم الامور والله يعاونكم.